ازيكم عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير. الكاميرا بتاعتك فيها 3 عدسات كلهم مش على فلاتة واحدة. مش بالضرورة لما يبوظ منك عدسة فيهم زي ال 0.5 او الزوم مثلا انك تغير كاميرا كاملة. تغيير كاميرا كاملة هيخلي الجهاز محتاج فلاتة كاليبريشن او هيحتاج فلاتة نرملة والتكلفة هتبقى عالية. التشفير بتاع الكاميرات في الاغلب بيبقى معمول على العدسه الاكس 1 او العدسه النورمال او العدسه الاساسيه. دي بيبقى معمول عليها التشفير او بتحتاج تعمل لها كاليبريشن. طيب انا معايا التليفون ده او الموبايل ده 12 برو ماكس فيه مشكله في العدسه بتاعت ال 0.5 والزوم مش شغالين زي ما هنشوف مع بعض في الفيديو. لو غيرت كاميرا كامله هحتاج ان انا بعد كده اعمل كاليبريشن وتغيير كاميرا كامله، فالتكلفه هتبقى اضعاف. اللي احنا هنعمله في الفيديو ده ان انا معايا كاميرتين، واحده شغال فيها الاكس 1 وال 0.5 والزوم فيهم مشكله، والكاميرا الثانيه الاكس 1 فيها مشكله والاثنين شغالين، فانا هدمج بينهم وهخلي العدسه الاساسيه بتاعتي الاكس 1 اللي عليها التشفير مش هغيرها، فمش هحتاج ان انا اركب فلاته والجهاز هيرجع نورمال وطبيعي زي ما هو. تعالوا نشوف مع بعض.